انت لابس نظارات، بس تدعونا الى ان من لبس البصر نظارات. نسمع القصيدة. نسمع القصيدة. انا اسمر بي لوحات اثنين قبل القصيدة. انا اسمر بي نوع من السواد، اريد لحظة اوضح لك امر، مثل وجهك قلبي لو عاينت بيه ومثل قلبك وجهه وبهاي افتخر. الله. شفت واحد يسوى تنطيله الجفوف وتقتدي بعباس من شاف الشمر، وشفت مثلك كفر اسميهم رجال، ولا قل لك كفر اسميهم كفر. الله. انت واحد نعم بعيون الجميع، بس اشوفك انا بعيوني صفر. انا اعرف بالفقر بالدم يصير، وانت بالاخلاق شو عندك فقر. الله. على طعن الظهر ينراد طب دورات، خاطر مثل ربعة مرس بطعني، اذن الجرح تسمع طرش ياهو القال هو اخرس لان جروحي تسمعني. لا تلبس البصر فد يوم نظارات، لبس لي البصيرة يكون نظاره. الله. لا تلبس البصر فد يوم نظارات، لبس لي البصيرة يكون نظاره. شارة تصير اظن للبصر مني روح، بس يم البصيرة تولي اي شارة. ابن السوق انت وانا ابن الريف، وتدري شقد فرق ما بينك وبيني. انا ابن المضايف والكرم والجود، وانت ابن اللي يقول الماما غطيني. انا عيني ولك مو فقط بس للشوف، بعض مرات مسكن تنقلب عيني. راسي كثر عالي يلوح راس الغيم، بس وقت التواضع وصل رجليني. ما اهتم بعد عن ايش تريد تقول، زينك كله صدق ما يصل شيني. ما بينك وبيني فرق ما ينقاس بكثر فرق اللي بينك صدق وبيني. انا عندي طبع تمتلكه قلة الناس، والقلة القليلة تمتلك طبعي. على قول الصدق علمت روحي تقول، وعيون الكذب فاقسهن بصبعي. من صغري كنت على الاذن شد غربيل، خاطر ما يطب بس الصدق سمعي. الله. بيتك نعم عالي والاناره هواي، بس تظلم لانك بالفكر قمعي. تعالوا وشوف بيتي مفطر الحيطان، بس نور ولا يمنح ترك شمعي. افضل اصدقائك جيب ابو السحاب وابو الطيب والاخطل العاين الربعي. تنعب قلبي ظلت صفحة الخوان، على خوان مثلك ما ردت. على خوان مثلك ما ردت. الله يسلمك. ماما غطيني. ماما غطيني هاي عبارة جملة دائما يستخدمونها المجتمع الموصلي، اللي يعني اللي عنده نقص بالرجوله، يعني اللي مو كامل، يعني الكمال لله هو، يعني المايعين، يعني المايعين تقدر تقول هيك شيء. فهذا تدري، فاذا المقصودين بالقصيدة هم هؤلاء وليس اهل المدينة. اكيد لا، مدينتي هاي لا، بس هاي اكو شريحة بسيطة جدا اقل من نص 1%.